سلام البنات، اليوم غادي نوجد معكم البقوله. بالنسبة للبنات، البقوله اللي ما كيعرفش يوجدها، بالنسبة لهذه اللي كتكون شارفه كنزولوها بحال هكا، كنقيوها بحال هكا. الا كانت شارفه، كانت طرية، كنخليوها بحال هكا وغادي نستفها وغادي ان شاء الله نقطعها. هانتوما البنات، اللي بغى يقطعها بالطريقة التقليدية بالموس واللي بغى يقطعها في ال hachoir بهذا الشكل هذا. هنا البنات، من بعد ما سالينا البقوله ديالنا غنرجعو حط صافي راها واجده. هنا عندنا الكمون البنات، شوية ديال الملحه، شوية ديال الفلفله حمراء، القزبور، وعندي شوية ديال الزيت، وغندير لها الليمون والهريسه وغندوز نقليهم البنات. هنا البنات غادي نزيد البقوله وغنحمرها فوق البوطه وغنقدمها ان شاء الله مع طبق. البقوله ديالنا وجده البنات، كيجي على هذا الشكل هذا. كنتمنى انكم تجربوه بصحتكم وراحتكم. كنقدموه مع الهريسه بصحة وراحه، ونتلاقاو في فيديو قادم البنات. بسلامه.